عليكم صباح الخير، كي دايرين؟ اخباركم؟ ودابا غادي نتشارك معكم الخرشف طاجين، الطاجين بالخرشف والجلبانه والحيماد البقري، وراتهم مالي الخير. بسم الله. انا تيعجبني الخرشف والجلبانه، ولكن القوق ما كاينش. هما ثلاثة كيجيو زوينين، كتجي الجلبانه والقوق. دابا انا راه بغيت نجيبو لكم نقي، ولكن هي ما تتبغيش. انا ما تتقول لي خصني نقيها انا. اييه، وانا تنقول لها عزيز عليك تماره. الخرشف لكل درجه خرشف مزيان، ولكن كيكون فيه هاد شنو هاد الشوك ماشي حتى الشوك. هذا الشوك راه بوحدو، هذا راه غير البلدي. هذا الرومي البلدي، اما البلدي هو اللي فيه الشوك. ايوا هكا كنحيد هذاك راه فيه التوابع داكيات. هذاك فين غتلقايه؟ هذاك تيكون عا في العروبية، تيكون عا في البلاصة اللي ما تطحرت ما والو، كاينش هذاك. ايوا دابا انا مشاركة معكم اليوم غديوتنا هكذا ان شاء الله بالخرشف والجلبانه والبطاطا، اللي بغاها كنديرها له، اللي ما بغاهاش ما نديرهاش. دابا تا هما ما تيبغيوهاش ليا نيت. ايوا كاين اللي تا تيغسلو عاد تينقيه. لا لا لا، اللي نبغي نقي تاني عاود نغسلو وحده وحده. وراه زوين باقي جديد هذا، تبارك الله باقي جديد. ويلاه دابا تخرج كان كيقرا زعما ولا توظف دابا. ايوا واش غنقول ليه؟ اللهم نقول لك تخرج عاد خرج. وراه الخرشف مهم، خرشف مهم مهم مهم. لا مزيان هو مزيان المعدة، مزيان المصران، مزيان لكل شيء. ايه حتى على حسب هذا الريجيم وداك الشيء مزيان. الجلبانه راه حتى هي عاد تخرجت. تبارك الله. حتى نشوفوا شحال فيها، نحسبوا ولا بلاش. امي دائما تتبغي مسكينه تحسب. تنبغي نحسبها شحال فيها تبارك الله. شحال دابا هزيتيها على الله. على الله. شحال هذا؟ 5 6 7 8 9. كيف والو. كيف والو. ايوا نشوفو تا هذيك ولا صافي؟ تا هادي غنشوفوها. زعما تتحسب. 1 2 3 4 5 6 7. وغادي ما فيها كاع قل. ما ذقتيهاش واش حلوة ولا لا؟ باقا ما ذقتهاش. يلاه ذوقي باش صافي. هادي عندي في الفريغو، غنتعاون معاك. والله الا عندي وما بغيتش نديرها، بغيت ندير جديدة. نتعاون معاك، نقي معاك الجلبانه. عاوني عاد نمشيو نردو. اييه واه صافي. اجي عاونيني. ذوقي قبل ما تذوقيش هذيك ناشفة يمكن ما غتجيكش حلوة. راها باينة باقا طرية باقا جديدة بلا ما نذوقها. على الحلاوة ياك. باقا ما تخسر حتى تبدا تصفار بحال هادي هكا صفرت. ها انت بحال هادي هكا. اما هاد الخضيضرات راهم زوينين، ها انت دايرين تبارك الله. الجلبانه راه تا هي ملي تتكون جديدة باقي اول مرة غندوقوها. غنصايبو بها الطويجين معاها. وعندي زعما كميات ما بغيتش نديرها، بغيت ندير جديدة باش ربي يرحمنا بالشتا وندعيو لله تعالى وتبارك ربي يرحمنا، يجينا البقوله ويجينا الزرع ويجينا الفول والجلبانه كلشي. دابا راه غتجي البقوله تصوريها. واش الجلبانه ملي تبغي تصايبيها. ايوا صافي نخليو دابا الفيديو هنا. اييه ذوقي يلا مع الذوق هذيك زوينة. بسم الله. امي راه حتى عزيز عليها تاكلها، انا لا ما تنبغيش ناكلها خضراء. تنشبع فيها خضراء عاد طيبة. انا لا حلوة فنه. قلتي ما قلتي لنا والو. يلا تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. انا غادي نرد قدامكم. راه تحامينا على الجلبانه. دابا غادي مغسول بالصيد، مغسول بالملحه ياك. هذه دابا العطريه، هذا شوية ديال قزبر مدقوق، هذه الملحة، درويسه ديال الثومه، دا سكينجبير، شوية ديال الخرقوم صفر، وشوية ديال الابزار ياك، وهذه التويمات عاد تليبتات الرويسات، وهذه البصله جنيوحات صغيورين، وهذه الجلبانه ان شاء الله حتى هي، وعاد القوق راني الخرشف حتى هو كنسرقو. راه سبقاتو هو الاول، سبقته هو الاول. درت فيه بالحامض، فيه الحامض وشوية د الملح دابا مسلوق. هذاك الماء غتخليه، وداك الماء كنروي به. يلا على بركة الله. ودابا غادي ندير شوية د الزيت البلدية هي الاولى، شوية د الزيت البلدية، ونديرو شوية د الرومية. انا راه كندير لي ديسيو هذاك نوارة الشمس، نوارة الشمس مزيان، والزيت كله ما مزيانش. ايوا بعدا الشمس ديال الشمس زوين، ديال الشمس زوين. هو هذا اللحم امي كتبغي تقليه باش كيجي البنه، غير شوية د المليحه ياك، شوية د الابزار باش كنقليو. شوية د الملحة وشوية د الابزار. بسم الله. وهاد الطاجين راه inox، زعما ماشي بحال هو الطاجين الاحمر، ما لون وهذا لون، هذا تاني inox تا هو زوين، زعما ما تيحرق ما والو. ودابا نديرو معاه شوية د المليحه وهي هكا. دابا راه كلها نصيبو كلها، شوية د الابزار، شوية د الابزار، شوية د راسه الثومه حتى هي زوينة تقلى معاه. هي ما حكيتهاش هي قصة تضحك. وانا حتى نقلي اللحم عاد باش كنصب عليه مزيان. يلا حتى يدير وانتوما معانا. ودابا كيتقلى اللحم، كيتقلى كيجي كلشي زوين. ونديرو دابا شوية د العطريه هكا، باش يشرب العطريه اللحم، ونزيدو عليه البصيلات. نديرو شوية د البصله، لا لتحت عادي غير كتقول باش العطريه ما تحرقش. يلا نروي شوية نتاع هذاك الماء دابا باش ما تحرقش لك. الروي دابا واش انت اللي كطيبي ولا انا؟ الروي هذا ديال الخشب. نخليه يزيد شوية يطيب شوية، ونزيدو عليه الخرشف. حيدي دوك الخرشفات. ايه خليهم ما طاحوا مساكن بغاو نتاحوا. صافي ربيع بلا ما تقصي. لا نديرو عليه كربيطه د الربيع. نقليوها صاينه. ايوا نخليوه حتى يغلى مزيان، يطيب مزيان، وعاد نزيدو عليه الخرشف، وعاد نزيدو عليه شوية الجبانه من الفوق. ايوا هاد الطاجين واجد، الله يجيب اللي ياكلو معانا بالرحمة وبالعفو، وشكرا لكم. ايوا ها حنا معاكم وانتم معانا في الفران باش عاد يجينا نيشان مع الغدا ان شاء الله. ايوا دابا اللحم بدا يطيب. دابا هاد البطاطا حلوة عزيزه عليا، خليها صاينه. هادي بطاطا الرومية. ايوا كنبداو من الاول، ماشي تنحطوه لكم طايب، نوريوكم شغلنا، حيت الشغل ماشي كاع كيف كيف، كلاو شغلو كلاو. نتبعوها الخرشف راه مسلوق بالحامض والمليحه. ما ستفات. انا ما كنعرفش نستف، عندي داك الشيء شعبي. وهذه كي غديري الجلبانه حتى هي غادي تحطيها من الفوق. حتى هي غنديرو ليها العشيش بحال هكا. لا حتى هي خليها تدير في الجلبانه. المهم دابا حنا راه مشاركة انا معاك. ونتمنى هاد الطاجين، نتمنى يعجبكم. الحقيقة راك ما قصرتيش. اييه، وهذه الحويدقه تنديروها حتى هي هكذا، حتى هي كتزين. ايوا هذا هو شغلنا، وإلا عجبكم شي قليب إلا جات على خاطركم، الله يحفظكم والله يرعاكم والله ينجينا ونجيكم من بنادم المسموم، يعطيكم العز والنصر. ايوا انتم الا عجبكم شغلنا هو هذا. مازال غنزيد شوية د الحامض المصير الفوق، وهذوك الطويجين، وهذيك غديوتنا نتشاركوها معاكم، وراه كلها غدا في دارو كلها حاجته زوينة. ايوا انا معاكم. سدي الطاجين، انا غادي نتسقر انا الطاجين ديالي. ها اي تبارك الله عليك. ايوا ها هي اللي وجدت هاد الطاجين ومعذبه عليه، نتشهاكم تكونوا معايا وتاكلوه معايا بالصحة والراحة والهنا، وراه نتوما مالين الخير ولا الخير. شوفي الخبز واش طاب. شوف فمشاك انا وبنتي في هاد الشيء. ها انتما الخبيز راه حتى هو جاي. هادي صافي غادي راه ديال القمح هذا، ماشي force ولا. راه حيت انا الطبيبة قالت لي تاكلي القمح بالنخاله ديالو ديك الصغيرة، والشعير والشعير والشعير. بسم الله. خبزه الوالدين، خبزه الرضا هي هادي. انا اللي غادي دابا نذبحها. دابا هاد الخبيزات كنديرو جويجات، كنا كنديرو وحده كبيرة الصراحة، وهادي دابا فيها القمح فيها الشعير. هو تنقسموها هكذا باش نتوما تشوفوها معايا. بسم الله. فيها شوية الشعير، فيها شوية الشعير، واخا تيجينا شوية احمر معليش، القمح هو سيدهم والشعير. الرويحه، ريحه الخميره البلدية فيهم غزاله. راه هذا هكا ما تيدير لك لا حرقه لا والو، تاكلي اللي كليتي، حيت زوين ديال الشعير وديال القمح. الله يحفظنا ويحفظكم وما شهيتكم. تبارك الله عليك. الخير، الله يحفظكم والله يرعاكم. تبارك الله عليك. وراه باقا الاخرى.